السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. اسمعي كيف صح. ولاد حقا ما قال لك والو قبيله ملي مشيتي؟ كنوريكم البنات. زوينه. كتجيبو يلا يا بطل. دير لنا غدا طالعه الفوق. هو قلتي بغيتي غير لتحت. لا لا، زوين. شحال الطابله اللي عندنا؟ آه. اه غتسكت راسها، غتسكت راسها، ملي غتسكت غديرها فيها. خليها، يلا كتصب من دابا. ريان صافي، انا جايه. انا فين كيلعبوا الدراري نهار بالليل، وهذا المسبح العام، وكاين واحد خاص بالنساء هو اللي كنعومو فيه حنا. ها نوض جيت مع الصباح، مع 10 كيبدا العومان، 10 ديال الصباح كيبدا العومان. هاي الفوطة فين حاطها ولدي؟ هذا هو البلاصه كنعومو فيها حنايا. كيتسد علينا كيسدوا الباب، فيها الضحك، الشطيح، اللي كيعوم، شي غزال. هنا اللي يدوشوا، وهذا ديال النساء، هو النساء البنات. او هنايا او مسبح او خاص بالنساء، هنا كندخلو كنعومو. شتي داخل ديال العيالات. حلوا لي مساكن الباب. هاي بلاصه ديال الموسيقى اللي كنديروها تمايا، اللي بغى يتشمش من هذيك الجهه. هذا هو ديال العيالات. عرفتي غزال، كدوز واحد كيتجمعوا البنات هنايا، كنا كنعرفوا بعضياتنا. الضحك هنا، الحمام هنا، اللي بغات تعوم صافي كتبغى غير تشلا تمشي لدارها. فين كاينه؟ ما رجعت لا maillot de bain وسداء، حتى هذه ديال الشعر ممنوع يعني. ضروري ديري لك شعرك، غيسمحوا لك تعومي. شتي كيدير البنات، هذا خاص غير بالنساء، ما كيدخل لها حتى حد. و la piscine الاخر اللي صورت لكم عادي. هنا بالليل الدراري كيلعبوا، يعني هذاك الشيء غزال. اذكروا المدخل ديال الباب اللي كتشوفوه، سبحان الله داير بحال الشكل ديال الصحراء البني. وكل منطقة شنو مكتوبة مسميه بالمناطق الصحراء، كاين بوجدور الواحد باش معلم دارو، بوجدور، طرفايه، طاطا، طنطان. داخل ديال العيالات. حلوا لي مساكن الباب، هاي بلاصة ديال الموسيقى اللي كنديروها تمايا، اللي بغى يتشمش من هذيك الجهة، هذا هو ديال العيالات. عرفتي غزال كدوز واحد كيتجمعوا البنات هنايا، كنا كنعرفوا بعضياتنا. الضحك هنا، الحمام هنا، اللي بغات تعوم صافي كتبغى غير تشلا تمشي لدارها. فين كاينه؟ ما رجعتش لا مايو بانو وسيده، حتى هذه ديال الشعر ممنوع، يعني ضروري ديري لك الشعر غيسمحوا لك تعومي. شتي كيدير البنات، هذا خاص غير بالنساء، ما كيدخل لها حتى حد. و la piscine الاخر اللي صورت لكم عادي.